ويا صباح الخير، يا مساء الخير عليكم متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم رجعت وياكم في فيديو جديد. طبعا بديت الفيديو وياكم هنا بالحسينية بعد ما نزلنا من السيارة، طبعا نصلي صلاة الصبح. وشوفوا الحسينية، طبعا الأجواء بيها تخبل، الحديقة وريحة الياس ما أوصف لكم إياها. وطبعا اليوم ال vlog مالتنا أو الفيديو مالتنا مختلف تماما عن المطبخ. اليوم زيارتنا مثل ما شفتوا بالعنوان راح نروح للنجف الأشرف، وطلعنا تقريبا الساعة 4 الفجر، بين ما تعرفون السيارة الحملة، طبعا جوارنا هنا بالمنطقة. رحنا طبعا احنا مجموعة من المنطقة مالتنا، ورحنا تقريبا بالأربعة بين ما لمينا الأبرياء، احنا ب3 الصبح بالسيارة، بال4 حركنا تقريبا ب6:30 احنا دخلنا المقبرة هنا حوالي الساعة 6:45. احنا طبعا بالمقبرة وقعدنا يم اخوي الله يرحمه ويرحم موتانا وموتاكم جميعا. طبعا انتم شايفة ما مشاركته وياكم بالفيديوهات السابقة، طبعا اكثر من مرة مشاركته. وب6:30 احنا بالمقبرة دخلنا طبعا، وظلينا بالساعة اكثر من ساعة، والحمد لله والشكر يا ربي. زرناهم وقرينا لهم الفاتحة. تعرفون إذا واحد ميت له يعني ميت وهاي، فاللي مر بهذا الموقف فيحس. الحمد لله والشكر يا ربي، الله يصبرنا ويصبركم والصبر من رب العالمين، نعمة. طبعا هنا قلت خلي اخذكم وياي بداخل الحضرة مال الإمام علي عليه السلام. وهنا هذا بالجامع برا، طبعا قلت خلي اصور لكم شوي كم لقطة، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. وزرنا ودعينا لكم ودعينا جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بحق محمد وآل محمد. وكل من عنده حاجة إن شاء الله تنقضي. للطلاب إن شاء الله يا رب النجاح، صف السادس والثالث، وكل الطلاب يكون نجاح لهم. واللي طالب حاجة إن شاء الله تنقضي، واللي يريد ذرية، الحمد لله وشكر يا ربي زيارتنا إن شاء الله مقبولة. ولهنا حبايبي إذا ما كنتم مشتركين بالقناة روحوا اشتركوا بالقناة ونزلوا التعليقات، اكتبوا لي تعليق حلو، لأن قاعد شوي أتعب بالفيديوهات، فأريد من يمكم دعم، وتخلوا لي لايك أيضا. وإن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. وهنا صورت لكم يم الباب اللي قلت حتى عنده مراد هاي، من يم الباب كأنما أنتم رايحين. وهنا تقريبا الساعة يمكن 11:30 رجعت زرت مرة ثانية. طبعا أنا ب9 همين صورت لكم، يمكن الساعة إذا ظاهرة وياكم الفيديو ما أتذكر، لأن أول ما دخلنا الزحام الساعة 9:30 9:45، ما أتذكر الوقت بالضبط. هنا رجعنا زرنا طبعا مرة ثانية، وقعدنا وقت كلش طويل. طبعا وأول مرة نروح زيارة نرتاح بيها. دخلنا الإمام من الساعة 9 لحد الساعة صارت 12:15، صلينا صلاة الظهر والعصر وطلعنا. ولينا حبايبي إذا ما كنتم مشتركين بالقناة انزلوا اشتركوا بالقناة وخلوا لي لايك وتعليق حلو، على مود من أطلع هيك طلعات أدري إنه هذا الفيديو يعجبكم، وأصور لكم إن شاء الله أكثر وقت، أو أصور لكم أكثر شيء. وهنا طبعا بعد ما طلعنا من الإمام وصورت لكم برا بالساحة، وهذا المقطع أيضا صورت لكم إياه بعد ما طلعنا من الإمام ومتوجهين إلى الجراج مال السيارة. طبعا هنا من شفت هذا الموقف، قلت إنا لله وإنا إليه راجعون، ورايحين للسيارة. وإن شاء الله يا رب عجبكم الفيديو. ولينا حبايبي نكون وصلنا وياكم لنهاية الفيديو، انتظروني بفيديوهات جديدة إن شاء الله يا رب عجبكم، وكتبوا لي تعليقات شنو أسوي لكم الفيديو الجاي.